السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي طلاب وطالبات الصف الثالث الابتدائي، أقدم لكم في مجالي كلمات الوحدة الرابعة لمادة اللغة الإنجليزية. الكلمات هي كالتالي: بيكر خباز، بريد رولز صمون، early مبكرا، work عمل، زو كيبر حارس حديقة الحيوان، grow up ينمو أو يكبر، long طويل، تيل الذيل، فايرمان رجل إطفاء، فايرمن رجال إطفاء، فوتبولر لاعب كرة قدم، بايلوت طيار. إذا بيكر، بريد رولز، early، work، زو كيبر، grow up، long، tail، fireman، فوتبولر، بايلوت. الآن العمود الثاني: دكتور، hospital، plane، artist، save، uniform، newspaper، told، fire، building، smoke، ambulance. مرة ثانية: دكتور، hospital، plane، artist، save، uniform، newspaper، told هذا ماضي الفعل tell، fire، building، smoke، ambulance.